بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على محمد وعلى البيت الكرام الطيبين. السلام عليكم. Today we shall study the temporal fossa, الفسحة الصدغية. Temporal fossa is a shallow. الفسحة الصدغية عبارة عن shallow depression منخفض ضحيل on the side of the skull على جانب الجمجمة bounded by the temporal lines محاطة بالخطوط الصدغية temporal lines and terminating below the level of the zygomatic arch وتنتهي أسفل القوس الوجني. It is bounded with. هسه ناخذ حدودها وحدة وحدة جانب جانب. medially من الجانب الأنسي من هي الحدود مالت أو شنو هي التراكيب اللي تشكل حدود temporal fossa. نشوف الصورة. شوفها الصورة هذه قلنا هاي temporal fossa تحيطها superior and inferior temporal line من الأسفل below the zygomatic arch قوس الوجني. نجي على اليمن على الحدود الميديالي أو الميديال بوردر العظام اللي تشكلها اللون الأزرق frontal bone، اللون الأخضر اللي هو البارايتال بون جداري الجبهي جداري temporal bone الصدغي والgreater wing of the sphenoid bone greater wing of the sphenoid bone. وهنا هاي نقطة التقاء مع العظام الأربعة. هاي النقطة سميناها بالبتيريون وأخذناها بالدرس السابق قلنا منطقة هشة جدا وممكن أن تكون عرضة للدمج وتحتها أكو شريان مهم جدا والانتيرير برانش of the middle meningeal artery وممكن أنه يتعرض إلى الأذى ويسوي نزف. laterally وحشيا laterally خارجين temporal fascia واحد هذه اللي temporal fascia. خلينا نشوف temporal fascia وين شنو مكانه وين temporal fascia. هذه هي temporal fascia من الخارج من يحيطها temporal fascia. temporal fascia وطبيعي temporal fascia تتكون من two layers superficial و deep. إذا من الخارج temporal fascia laterally temporal fascia. anteriorly من الأمام شيجي posterior surface السطح شنو الخلفي of the frontal process of the zygomatic bone. هذا الzygomatic bone هذا frontal process of the zygomatic bone وهذا frontal bone وهذا zygomatic process of the شنو of the frontal bone. السطح الخلفي مال تدني البروسيسات الاثنين هو اللي شنو يشكل الحد الأمامي للفوسا. هذا هو اللون الأزرق zygomatic process of the frontal bone. هذا اللون البصلي هو frontal process of the zygomatic bone من الخلف السطح الخلفي لهذا البروسيس يشكل الحد الأمامي للtemporal fossa. superiorly من الأعلى عندنا pair of temporal lines خطين صدغيين واللي يبدون منين that arch across the skull تمتد فوق أو عبر الجمجمة على الجانب مالت الجمجمة from the zygomatic process of the frontal bone. zygomatic process من الناحية هذه نجي عليها نشوفها من zygomatic process of the temporal bone of the frontal bone عفوا وتوصل إلى الخلف إلى supramastoid crest. هذا الماستويد بروسيس هذا السوبراماستويد كريست اللي هو شنو العلامة أو الإشارة شنو فوق الخشاء. هذا الماستويد بروسيس يعني البروز الخشائي supramastoid crest هذه. إذن هذا امتداد السوبيريور والانفيريور
temporal line منين يبدي من الزيجوماتيك بروسيس اوف فرونتال بون يمشي الى الخلف يوصل الى السوبر ماستويد كريست وينتهي. of the temporal bone. inferiorly من الأسفل zygomatic arch laterally من الجانب الخارجي أو وحشيا zygomatic arch and by the infratemporal crest of the greater wing of the sphenoid bone medially. خلينا نشوف هذا التركيب وين الانفرا temporal crest. هذا الانفراtemporal crest of the greater wing of the sphenoid. infratemporal crest of the greater wing of the sphenoid. هذه من الخارج منو هذه zygomatic arch، من الداخل الانفراtemporal crest of the temporal bone. واحنا عندنا صورة ايضا نريد نشوفها، هذه ولا هذه هذه الزيجوماتيك آرش من الخارج، وهذه الانفراtemporal crest of the sphenoid، وتلاحظ الtemporal fossa يكون communicated متواصل ويا الانفراtemporal fossa بين هالتو structure زيجوماتيك آرش من الخارج والانفراtemporal crest من الداخل. contain المحتويات او الستركشر اللي ممكن نشوفها بهاي الفوسا او بهاي الفسحه هي temporal muscle واحد، deep temporal artery، هاي deep temporal artery راح نجي ندرسهم ونشوفهم. بعد الديب temporal nerve، هذه deep temporal nerve ايضا اثنين، والsuperficial temporal artery سبق وانا اخذناه. وبعدين يجينا الزيجوماتيكو temporal nerve اللي هو هذا الزيجوماتيكو temporal nerve راح نجي ناخذهم هاي structure واحد. أول شيء temporalis muscle. temporal muscle also known as the temporalis، ممكن نسميه temporal muscle أو temporalis. هذه هي is one of the muscles of the mastication، واحدة من عضلات المضغ يستخدمها الإنسان. it is a broad واسع fun shape يشبه أو تشبه المروحة muscle on each side of the head على جانبي الجمجمة أو الرأس that fill the temporal fossa تملي الفسحة اللي سميناها الفسحة الصدغية. superior to the zygomatic arch، فوق مستوى الزيجوماتيك arch، فوق مستوى القوس الوجني. so it covers much of the temporal bone، معظم الtemporal bone يكون مغطى بالtemporal muscle أو temporalis. it arises from the temporal fossa and the deep part of the temporal fascia. زين، هسه نرجع للصور مالتنا ونشوف. أولا هذه temporal fascia، هذا deep layer of the of the temporal fascia. هذه وحدة من السايد of the origin مالت temporal muscle أو temporalis. هذا واحد. الثاني من الفسحة نفسها، يعني من البون المصل ماخذ ماخذ اوريجن من البون. مكانين المصل ماخذ من اوريجن واحد الفسحة نفسها، يعني العظام اللي مشكل الفسحة. اثنين الديب layer of the temporal fascia.
deep layer of the temporal fascia اللي هي هاي. Passing medially to the zygomatic arch more مثل ما شفنا بهاي الصورة، مثل ما شفنا بهاي passing medially المن للزيجوماتيك arch، والأوتار الألياف تبدي تسوي كومبين تلتم على روحها، هي بان شيب، الألياف مالتها الخلفية والأمامية كلها تسوي كومبين تلتم على روحها وتسوي وتر واحد. هذا الوتر الواحد وين يروح يندغم؟ هذا يندغم on the coronoid process of the mandible. وين الcoronoid process of the mandible؟ هذا coronoid process of the mandible. Coronoid process of the mandible. Temporalis is innervated by the deep temporal nerve and supplied by the deep temporal artery. التغذية مالته خلينا نوسع أو نكبر هاي الصورة خلينا نشوفها. هذه هي الديب anterior and posterior deep temporal artery، هذول الاثنين، وذول الديب temporal nerve. deep temporal nerve هذول الاثنين البيض deep temporal nerve. إذن هذه هي مصادر تغذية الوعائية شريان anterior and posterior deep temporal artery، والعصب innervated by the anterior and posterior deep temporal nerves. الفانكشن مالت العضلة the temporal muscle is the most powerful، العضلة الأقوى of the temporomandibular joint، العضلة الأقوى لشنو؟ للمفصل الفكي الصدغي. It can be divided into two functional parts، ممكن تقسيمه إلى قسمين وظيفيين، ممكن تقسيمه إلى قسمين وظيفيين anterior and posterior أمامي وخلفي. The anterior portion runs vertically، هذه هي الانتيريور، شوفوها الألياف مالتها عمودية، في حين الخلفية تكاد تكون مائلة أو horizontal أفقية. and its contraction هاي من هي العمودية. The anterior portion runs vertically and its contraction results in elevation of the mandible، تسبب هذه الألياف الأمامية العمودية عند تقلصها تعمل على رفع المانديبل elevation of the mandible. في حين the posterior portion has fibers which run horizontally أفقيا مائلة إلى أفقية and contraction of this portion result in retrusion، إرجاع المانديبل إلى الخلف. هذه هي posterior portion، الفايبرز مالته مائلة إلى horizontal، إذا سويت contraction إيش راح تسوي؟ راح ترجع المانديبل إلى القلب، retrusion of the mandible. هسه خلصنا التمبرال muscle أو temporalis، نجي على الارتريز اللي تغذي هذه المصل واللي هي من الكونتنت مالت الفوسا. The deep temporal arteries, two in number, anterior and posterior, they are a branch of the second part of the maxillary artery. ذولا شنو؟ ذولا two artery اللي هما هذا الماكسيلاري ارتري، هذا الماكسيلاري ارتري، وهذا الانتيريور and posterior deep temporal artery، two in number، برانش من الماكسيلاري ارتري. ascend between the temporalis and the pericranium، شوفوها فايتة بين العضلة وبين سمحاق شنو؟ الجمجمة، بين سمحاق الجمجمة and the pericranium.
They supply the muscle and anastomose with the middle temporal artery. تغذي العضلة وتتفمم. anastomose means تتفمم، يعني يرتبطون معا. الشرايين هذه الانتيرير والبوستيرير deep temporal artery يتفممون ويا الميدل temporal artery. هسه راح نيجي ناخذ وراها الديب temporal artery ونشوف الديب temporal nerve اللي هم نظائر علما للديب temporal arteries. هسه احنا اخذنا الديب temporal artery قلنا برانش من السكند بارت اوف ذا maxillary artery، ويمرون بين العضلة وبين البيريكرينيوم ويغذون العضلة ويتفممون ويا شنو؟ ويا الميدل تمبرال ارتري. نجي على الديب تمبرال نير. الديب تمبرال نير برانش من المانديبولار ديفيجن اوف ذا تراجمينال نير. هذا المانديبولار ديفيجن اوف ذا تراجمينال نير ديب تمبرال نير. وايضا يكونون اثنين anterior and posterior. زين mandibular division of the trigeminal nerve هو B3. زين وايضا ذولا يعني ذول الاثنين العصبين او two branch الانتيريور posterior deep temporal nerve emerge from the mandibular division of the trigeminal nerve بالinfratemporal fossa. وتبدي ايضا السنت حاله من حال يعني نفس المسار مالتنا. وشوفتكم مثلا الخطوط البيض هي الديب تمبرال نيرف يمشون ويا السنت ويا الشريان اللي هو فرعي شريان deep temporal arteries. anterior and posterior frequently في كثير من الأحيان شو يكون عندنا فرع ثالث بيناتهم، يعني بالإضافة إلى anterior posterior يكون عندنا intermediate branch is present. They pass superiorly and enter the deep surface of the temporalis. نفس الفكرة يصعدون نحو الأعلى ويفوتون بين التمبوراليس ماسل ومنه والبيريكرينيوم. اثنين بالنمبر يبرزون أو ينبثقون عن شنو؟ عن المانديبولار ديفيجن اوف ذا تراجمينال نيرف وبالانفراتمبورال فوسا ويصعدون إلى الأعلى. واثنين بين المصل والبيريكرينيوم. اثنين بس frequently ممكن أن يكون فرع آخر غير الانتيريور والبوستيريور، يكون عندنا فرع ثالث شو نسميه الانترميديت برانش. intermediate branch. السوبرفيشال temporal artery هذا السوبرفيشال temporal artery. The superficial temporal artery is the major artery of the head. It is one of the terminal branch of external carotid artery which bifurcate into the superficial temporal artery and maxillary artery. هذا superficial temporal artery وهذا هو maxillary artery. two terminal branch من external carotid artery. احنا سبق قلنا وعرفنا بانه external carotid artery are two terminal branch مالت كمان carotid artery. وقلنا الاثنين فوق مستوى الثايرويد كارتلج يشكلون التيرمينال برانش مالت كمان كاروتيد ارتري. الاكسترنال يسبح بالفضاء الخارجي للجمجمه، الحين الانترنال يدخل داخل الجمجمه. والاكسترنال يعطينا 3 فروع اماميه، 3 فروع خلفيه، وفرعين تيرمينال، فرعين نهائيات اللي هم السوبرفيشال تمبرال والماكسيلاري. Yeah. Superficial temporal artery is a major artery of the head. It is one of the terminal branch of external carotid artery which bifurcate ينقسم into the superficial temporal artery and maxillary artery. زين. Its pulse is palpable. ممكن نتحسس شنو؟ بالنبضات مالت السوبرفيشال temporal artery
وين نتحسسه؟ superior to the zygomatic arch. superior to the zygomatic arch. هذا zygomatic arch superior to the zygomatic arch. ممكن نتحسسه superior to the zygomatic arch. هذا zygomatic arch يعني فوق مستوى zygomatic arch. زين. إذن هذا هو superficial temporal artery. وين بعد؟ superficial to the zygomatic arch anterior and superior to the tragus. زين tragus شنو؟ خلينا نشوف التراجس شنو. هذا التراجس. هذا التراجس. إذن احنا وين نقدر نحس؟ when we can feel the pulsation of the, or where is the site of the pulsation, where the pulsation is of the superficial temporal artery is palpable anterior and superior to the tragus side. باللغة العربية يسموها الزنمة الأذن. هاي التراجس. فوق مستوى شنو؟ الزيغوماتيك arch. فوق مستوى القوس الوجهي. The superficial temporal artery is the smaller of the two terminal. Superficial temporal artery is the smaller of the two terminal branch of the artery based on its direction. The superficial temporal artery appear to be a continuation of the artery. يعني من نيجي نقيس ال superficial temporal artery والماكسيلاري. ال superficial temporal artery هو الفرع الأصغر من فرعين النهائيين، لكن بالاتجاه هو يمثل continuity. ليش؟ لأنه هو طالع باتجاه امتداد الشريان نحو الأعلى، في حين الماكسيلاري اللي هو الفرع النهائي الثاني ماشي شنو بالأفق. It begins in the substance of the parotid gland. وين الباروتيد gland؟ هذا الباروتيد gland. إذن superficial temporal artery يبدأ من substance من متن مالت الباروتيد gland. لكن وين نقدر نحس بالبلسيشن مالته؟ فوق مستوى zygomatic arch و anterior and شنو superior to the tragus of the ear. Behind the neck of the mandible تبدي أو superficial temporal artery يبدي بالمادة أو بالمتن مالت الباروتيد gland مباشرة خلف النيك عنق المانديبل and passes superficially over the posterior root of the zygomatic process of the temporal bone about 5 cm above this process. Divide into two branches, frontal and parietal. خلينا نشوف هذا الحكي شنو معناته. احنا قلنا قبل ما نتحدث قلنا external carotid artery هذا هو الكمان carotid نقسم الطانة الانترنال والاكسترنال. هذا الاكسترنال يجي الطانة 3 فروع أمامية 3 فروع خلفية والطانة 2 أماميات. 2 فروع أماميات. الاثنين فروع أماميات زين إن superficial temporal artery والماكسيلاري. هذه عملية انقسام البايفوركيشن تتم بداخل المتن بارانكايما مال باروتيد gland. زين behind the neck of the mandible. behind the neck of the mandible. شوفوا هنا هذا النيك مالت المانديبل وهنا behind the neck of the mandible. زين behind the neck of the mandible over بعدين تفوت على شنو؟ على posterior root of the zygomatic process. هذا هو الzygomatic process. خلينا نشوف الصورة. الzygomatic process على posterior root of the zygomatic process يعني تفوت إلى الأعلى 5 سنتيمات فوق هذا المستوى تنقسم إلى قسمين. superficial temporal artery ينقسم إلى قسمين. frontal يفوت إلى الأمام والبارايتال يفوت إلى الخلف.
والبارايتال يفوت إلى الخلف. الميدل تمبرال ارتري. شنو الميدل تمبرال ارتري؟ ايضا خلينا نشوف الميدل تمبرال ارتري. The middle temporal artery originated from the superficial temporal artery just posterior to the root of the zygomatic arch. مثل ما هسه اخذنا هذا superficial temporal artery. زين، ونجي خلينا نشوف الصورة. ندور على شنو؟ هذا الزيجوماتيك ارش، وهذا السوبرفيشال تمبرال ارتري. زين، وطعنا فرعين اللي قلنا عليه الفرونتال والبارايتال. هذا البارايتال برانش وهذا الفرونتال برانش، ويعطينا فرع اخر نسميه الميدل. شنو؟ الميدل تمبرال ارتري. هذا هو الميدل تمبرال ارتري. باعوا وين هذا الفرع؟ منين يطلع من superficial؟ just behind the posterior شنو؟ root of the zygomatic arch. هذا الانتيريور root وهذا البوستيريور root مالت الزيجوماتيك arch. هو يبزغ او يخرج من الشريان مباشرة بجانب البوستيريور root of the zygomatic شنو؟ of the zygomatic arch. between the structure and the external ear. between شنو؟ between the structure يقصد بين ال posterior root of the zygomatic arch والأذن الخارجية. It penetrates the temporal fascia اللي شفناها, passes under the margin of the temporal muscle and travels superiorly on the deep surface of the temporal muscle. الميدل temporal artery supply temporal muscle. وأيضا نرجع إلى موضوع اللي يتفمم وياه. أولاد هاي الصورة تشوفنا هذا superficial temporal artery، هنا الزيجوماتيك arch، هنا الزيجوماتيك arch، هذا posterior root of the zygomatic arch. هذا هنا يجينا منه middle temporal artery، يخرج من ال superficial temporal artery behind the posterior root of the zygomatic arch، ويروح شو يلقى قدامه؟ يلقى قدامه شنو؟ يلقى قدامه temporal fascia، يخترقه يلقى العضلة قدامه، يفوت إلى العضلة ويغذيها، يغذي التمبرال muscle أو temporal muscle، ويبدي يتفمم ويا ما يشوف ويا deep شنو؟ temporal arteries. أقصد بالتفمم ليش هنا يصير تفمم وشنو الحكمة منه؟ إذا توقف واحد من الشرايين ذولا لأي سبب ممكن إنه الدم يجي يوصل المنطقة من خلال هذا الشريان، والعكس هو الصحيح. إذن هذا هو الميدل temporal artery وذني الديب temporal artery، بيناتهم أكو anastomosis. The zygomatico-temporal nerve. Zygomatico-temporal nerve. هذا النيرف is a small one in the face. It is derived from the zygomatic nerve. أولا خلينا نشوف الزيجوماتيك نيرف وين مكانه. zygomatic nerve، هذا الزيجوماتيك نيرف، هذا هو الزيجوماتيك نيرف. one of the branch of the شنو؟ of the maxillary division of the trigeminal nerve. V شنو 2. هذا الزيجوماتيك نيرف. طبيعي الزيجوماتيك نيرف يخرج من الماكسيلري شنو؟ maxillary division of the trigeminal nerve. It runs along the lateral wall of the orbit in a groove in the zygomatic bone. قبل هذا وهي هاي الصورة أيضا نفس هاي الصورة تتحدث لنا هذه trigeminal، هذه البرانش أو الديفيجن اللي سميناه ophthalmic، هذا الماكسيلري وهذا المانديبولار.
هذا شنو؟ هذا الديفيجن اللي هو الماكسيلاري شطينا، هذا اللون الازرق شطينا يعطينا الزيجوماتيكو تمبرال والزيجوماتيكو فيشل. نريد نشوف الزيجوماتيكو تمبرال منين يخرج. هذا قلنا منين؟ زيجوماتيك نير هذا، و برانش من الماكسيلاري ديفيجن اوف ذا تراجيمينال نيرف. يدخل زيجوماتيك نيرف الى داخل الاوربت ويخرج من خلال كانال، يعطينا يخرج من فتحة على الجزء الأمامي أو السطح الأمامي من الوجه من خلال فورامن نسميها زيجوماتيكو فيشل فورامن. وين زيجوماتيكو فيشل فورامن؟ هذا هو، هذا الزيجوماتيكو فيشل. زيجوماتيكو فيشل، وهذا هو الزيجوماتيكو تمبورال. زيجوماتيكو فيشل، الزيجوماتيكو تمبورال، اثنيناتهم برانش من زيجوماتيك نيرف. زيجوماتيك نيرف برانش من الماكسيلاري ديفيجن اوف ذا تراجيمينال نيرف. زين، احنا ايش قلنا عليه؟ قلنا بانه هذا هو الزيجوماتيك نيرف. شو طعنا عصبين؟ طعنا الزيجوماتيكو تمبورال وطعنا الزيجوماتيكو فيشل. هذا هو الزيجوماتيكو فيشل. شوف هذا اللي قلنا عليه البروسيس، zygomatic process of frontal bone، frontal process zygomatic bone، واثنيناتهم هذا سطحهم الخلفي. الزيجوماتيك نيرف يعطينا هالفرعين اللي هم الزيجوماتيكو تمبرال والزيجوماتيكو فيشل. الزيجوماتيكو تمبرال يخترق اللاترال وول مالت الاوربت عن طريق كانال خاص به، وبعدين يخرج من فورامن نسميه زيجوماتيكو temporal foramen. هذا هو الزيجوماتيكو فيشل فورامن اللي يخرج من عنده زيجوماتيكو فيشل نيرف يغذي هذه المنطقة، مسكن مالت هذه المنطقة. نريد نشوف الزيجوماتيكو temporal foramen. هذا الزيجوماتيكو temporal foramen باللاترال وول مالت الاوربت. زين، هذا هسه خرج هذا النيرف، هذا النيرف خرج منه، واللي قلنا عليه زيجوماتيك وطعنا هالفروع الاثنين. نريد نشوف الوظيفة مالته. هاي الزيجوماتيكو تمبورال يخرج بهاي المنطقة، وظيفته شنو؟ ندرس وظيفته. شو يقول؟ To enter the temporal fossa at ascend between the bone and the substance of temporal muscle. أيضا يخترق بين العضلة والبيريكرينيوم، يعني السمحاق الجمجمة بهاي المنطقة مالت التمبورال فوس. Pierce the temporal fascia about 2.5 سنتيم above the zygomatic arch. يعني ما معناه هو يطلع من lateral wall مالت الاوربت، يخترق قناة سميناها zygomatic temporal canal، بعدين zygomatic temporal foramen، يجي يلقى روحه وين؟ على البيريكرينيوم مالت شنو؟ مالت الاوربت من الخارج، على جدار الاوربت من الخارج. ايش راح يسوي؟ راح يخترق، يلقى روحه بين البيريكرينيوم وبين التمبوراليس ماسل. يخترق التمبوراليس ماسل يلقى روحه يم الفاشيا، يخترق الفاشيا 2.5 سنتيم فوق مستوى الزيجوماتيك ارش. above the zygomatic arch, and it is distributed to the skin of the side of the forehead. هنشوف الصورة اللي عندنا. هذه الصورة
معناها هاي المنطقة سميت template lateral side of the forehead. هاي المنطقة تتغذى بمن؟ بالزيغوماتيكو temporal شنو؟ nerve branch من زيغوماتيك. الزيغوماتيك branch من الماكسيلاري division of the trigeminal nerve. منين يطلع؟ الزيغوماتيك يفوت إلى داخل الأوربت، ومن داخل الأوربت يطلع الزيغوماتيكو temporal يخترق جدار الأوربت laterally، ويخترق عن طريق الزيغوماتيكو temporal foramen، ويطلع على شنو؟ بين التمبرال muscle والبيريكرينيوم، وينطينا بعدين يخترق التمبرال فاشيا فوق مستوى الزيغوماتيك على 2.5 سنتي، ويغذي السكين اللي فوق شنو؟ فوق the lateral aspect of the forehead. lateral aspect of the forehead.